نبلش من هون. Birinci ünite يعني الوحدة الأولى. Ünite، ünite، ünite. هون نبلش بمرحبا. Merhaba. Mer ha ba. Merhaba. هيك القراءة تبعها. Mer hece، birinci hece، birinci. خليني أكتب هدول قبل ما أبلش الدرس. إذا شفنا واحد وجنبه نقطة فمعناها birinci، الأول، بمعنى الأول. اثنين جنبه نقطة، ikinci، تقرأ ikinci، ikinci يعني الثاني. ثلاثة وجنبه نقطة، üç، üç يعني ثلاثة، üçüncü. دول لواحق كمان رح ناخدهم لقدام، يعني حسب الأحرف الصوتية الجاي قبل. مثلا هون i بتجي i، inci، bir inci، iki nci، üçüncü. مثلا جاء ü بياخد ü. بس خلينا نتعلم للخمسة. Dördüncü، dört يعني أربعة، dördün تصير تقلب ل d، راح أفهمكم إياها لقدام. Dördüncü يعني الرابع، dördüncü. Beş nokta، nokta يعني نقطة. Beşinci، beşinci يعني الخامس. نكتب هدول، رح امسحهم ونعبر على الكتاب. معلش هدول رح أعطيهم لقدام كمان. تمام. Merhaba، mer haba، mer ha ba. احنا نعرف الأحرف الصوتية، ünlü harfler اسمها، أسمائهم يعني الأحرف الصوتية. إذا سمعنا ünlü من هون راح أحكي ünlü، ما راح أقول أحرف صوتية. Ünlü harfler. Ünlü harfler. Ünlü harfler. إيش هن؟ يعني أنا ما أحكي إنه من هون رايح، أنا طبعا هلا رح ضل أحكي إنه هن أحرف صوتية بس لقدام، يعني أنتوا احفظوها. Ünlü harfler إيش هن؟ الأ، E، واصلة، E، I، I، U، خلينا قبل O، O، E، U، U. عندنا هدول 8 من 29، هدول الصوتيين، وال21 الباقيين الصامتين الساكنة. Şimdi هون اجى عنا mer ha ba. أخذنا هذا الحرف الصوتي الآ، أخذنا الآ والآ هاي كل حال، كل واحد لحاله هجاء وحدة. Mer ha ba، mer ha ba. يعني القراءة تبعها لازم تكون هيك. أول شيء نقرأ القراءة هيك يعني بهجاء، بعدين لما بنسرع لحالنا رح نقرأها صح. Mer ha ba، mer ha ba. Şimdi ننزل لتحت. هيك يعني مرحبا. مر ها با، مرحبا. من الكلمات التركية مثلا الآ والأ والأو بيجتمعوا بكلمة وحدة إذا كانت الكلمة تركية. بس شوفوا هاي الكلمة فيها آ جاية مع الآ كمان، يعني في رح ناخد تحت، خليني أفرجيكم إياهم بالأول. وين دقيقة. امسح هدول. خلينا نروح حبة حبة، معلش. هلا نرجع رح نشوفهم لقدام هدوليك اللي حكيت عنهم. هلا خلينا على القراءة. مر ها با، مر ها با، يو يو يو، ناي طن. هالحرف الصوتي الأ، وعندنا الأ، وعندنا الأو. جو ناي دن، جو ناي دن، günaydın، günaydın يعني صباح الخير. طبعا الجواب كمان günaydın. Günaydın، günaydın. إيي. هلا هون عندنا حرفين صوتيين، ناخذ الأول بس. إي نلفظها حالة، إذا إجا الحرف الصوتي الأول نلفظها حالة. إي ي، إي ي، إي جن لار. هون في عنا حرفين صامتين ورا بعض، فلهيك أخذنا للهجة الأولى وحدة، للهجة الثانية كملناها. Günler، gün، gün لحالها بمعنى يوم، يوم، وال ler هاي للجمع رح ناخذها كمان لقدام، ler لاحقة. İyi günler، iyi günler بمعنى يوم سعيد، يعني بنستخدمها بالنهار لما نلتقي أو لما بدنا خلص نتودع، يعني نروح على البيت. İyi günler، iyi günler، iyi günler، iyi günler. هون hoş، hoş، hoş geldin. عندنا هاد صوتي وهاد صوتي وهاد صوتي، فصار عندنا ثلاثة هجاء، ثلاث هجاءات. Hoş geldin، hoş geldin. ما يجي حدا لعنا نقول له hoş geldin، بمعنى انه اهلا وسهلا. Hoş geldin. شو بكون الجواب؟ Hoş bulduk. Hoş bulduk يعني أهلا وسهلا فيك. الجواب بيكون عندهم هيك. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şimdi شو معناها؟ كتبتها قبل. Şimdi يعني الآن، يعني وهلا. Şimdi. İyi، iyi، iyi. لحالها إي، ي، إي، ي. أك، شوفوا أخذت بس أك، في عنا حرفين صامتين لأنه أك ما بصير يعني آخذ ثلاثة، تمام؟ مرات بناخذ ثلاث أحرف، ما بصير الكل الحرف الصوتي يكون بالبداية. أك، شام، شام، ها لأنه كمان حرفين صامتين. أكشام لار، أكشام لار، إي ي، إي ي، أكشام لار، أك شام لار، إي أكشام لار، إي أكشام لار، يعني ليلة سعيدة. Şimdi hoş، hoş، ça، kal، hoşça kal، hoşça kal، hoşça kal، يعني الوداع. طبعا الجواب كمان نفسه، hoşça kal، hoşça kal، الثاني برد عليه. İyi akşamlar كمان iyi akşamlar. İyi günler كمان iyi günler. Günaydın، günaydın. Merhaba، merhaba. كلهم نفس الشيء، بس هي hoş geldin نقول hoş bulduk. Hoş geldin، hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsın? Merhaba. Merhaba. Günaydın. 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 İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. İyi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. أعيد مرة ثانية وبعدين انتو تعيدوا. Merhaba. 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 في منهم من السرعة بيقولوا merhaba، الهي ما بيلفظوها، بس لا انتو الفظوها. Merhaba. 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 Günaydın. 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 İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Merhaba. Günaydın. İyi günler. Hoş geldin. İyi akşamlar. Hoşça kal. Hoşça kal. هلا نبلش من الواحد. أمينة. Efendim. Merhaba. نعم. Günaydın. نعم. İyi günler. Hoş geldin. Geldin. Gel. Hoş geldin. Evet. İyi akşamlar. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. نعم. İki. Merhaba. Günaydın. İyi günler. Hoş geldin. İyi akşamlar. Hoşça kal. عيد هاي الكلمة بس هي. İyi. إيه ولا إي؟ İyi. أيوة، هذا الحرف إي. تمام. إي. Tamam. İyi. Tamam. خليني أوقف التسجيل.